منخفض في عمق المحيط، ونتيجة لهذا الانخفاض تأتي جزيئات الهواء من كل الجوانب وتتصادم في هذه النقطة، ويحصل للهواء تمازج أي دوران حلزوني. هذا الدوران الحلزوني هو الإعصار. والعدو اللدود للإعصار هو اليابسة. فإذا الإعصار لامس اليابسة فإنه ينهار. والإعصار يدور عكس عقارب الساعة في النصف الشمالي، وجنوب عكس عقارب الساعة إذا كان في النقط الشمالي. هذا هو الإعصار. فالإعصار يدور عكس عقارب الساعة في النصف الشمالي من الكرة الأرضية، ومع عقارب الساعة في نصف الكرة الأرضية. هذا هو الإعصار. والعدو اللدود للأعاصير هي اليابسة. لماذا؟ لأن اليابسة ما فيها رطوبة، فالرطوبة فالمحيط يقوم يغذي الإعصار بالرطوبة، وإذا لامس اليابسة فإن هذه الرطوبة تقل، ومن ثم لا يتخلق هذا الإعصار. أوكي. جميل.